عليك خلاص معاك. نديرك surprise، ما تقلقيش، نقلق. Voilà 5000 خو، يا خو. عمري اسمعي، نخليك تقل بوندي. خلاص دوكا coupé، لا والله ما نزيد، من بعد نعيط لك، من بعد نعيط لك. Bye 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 bye. يا صاحبي، انا شفت اللي يقعدوا بالسوايع متعلقوا في السيروم هذاك، بصح كيما انت ما شفت. راني حاير فيك، تنوض مع الصباح بكري باش تهضر في التليفون برك. شكون قال لك بلي نوض الصباح بكري؟ اصلا مازال ما رقدتش. علاش تخدم في ال marché تاع ال gros؟ المهم جاتك 5500، فهمتني؟ وزيد 3000 تاع البارح ولا 8000.